عليكم زي ما يقول مثل من طول الغيبات جاب الفضايح. فضايح متى كانت في كذا؟ ايوه يا جماعه لي شهر ما نزلت لكم مقطع ولا شهرين يمكن حرفيا من السنه اللي فاتت، وما ابغى ارجع لكم بعد القطعه هذه وانزل لكم مقطع العاب كاني ما غبت عليكم. لازم اوريكم محتوى قوي دسم، شيء يخليكم تضحكون تنبسطون. ما في الا احسن من السواليف، لكن انا ما عندي سالفه. وهنا قررت اني افضح اصحابي واقول فضايحهم. مرحبا بكم في مواقف محرجه مع اصحابي. وهذه المواقف مو مع اي اصحاب، هذه المواقف صارت مع ناس ما امون عليهم على وقتها، زي الصديق الالكتروني لما تطلع معاه ويجيب العيد، ولا واحد يعزمك على سكريم في الاخير ترميه في الزباله، او حتى واحد ما هو عارف يفتح سالفه معك فيقول اخي السالفه. انا حرفيا اعطيتكم ملخص للسواليف هذه. وعلى طار الغيبات اكيد فيها غنايم، وجايب لكم غنيمة ل3 أشخاص منكم، لكنها ما راح تجي باردة مبردة، بتجيكم إذا سويتوا مهمة. اعتبروها كويست بما أننا جيمرز. 3 من اللي بيسوون المهمة هذه بيفوزون بصندوق فيه بلاي ستيشن 5 وسماعة جيمنج ونكهات بطاطس كريسبي الجديدة اللي كبرنا عليه واحنا ندور على حرفنا. قبل لا ناخذ أي لقمة نفكه وندور وين الحرف حقي، حرف الفاء جيب. المسابقة هذه مقدمة من كريسبي بمناسبة البطاطس الجديد اللي أطلقوه ب3 نكهات، نكهة جبن دبل وشطة نار وشطة ليمون، كل نكهة فيها أحلى من الثانية. طيب يا فيصل ايش شروط المسابقة هذه؟ نبغاكم اليوم تروحون لأقرب بقالة أو سوبر ماركت وتشترون واحدة من نكهات بطاطس كريسبي الجديدة، وتصورون فيديو ينزل على تيك توك وانتم تاكلونه وفي الخلفية مقطعي، ولما تنزلوها تأكدوا انكم حاطين هاشتاج كريسبي صار عنده بطاطس، وتتابعون حسابات كريسبي اريبيا على كل منصات التواصل الاجتماعي. و3 منكم راح يفوزون بالجائزة الكبيرة اللي فيها بلاي ستيشن 5 وسماعة جيمنج وكل نكهات كريسبي. فيلا يا تنفع صليون هجوم على أقرب سوبر ماركت وخذوا لكم بطاطس كريسبي وفالكم الفوز. ويلا نرجع لمقطعنا ونبدا بالسالفه الاولى. السالفه الاولى صارت مع معتز من طباخين ونص. الادمي هذا لي سنين اعرفه، لكن كيف تعرفنا على بعض؟ لازم قبل اقول لكم السالفه البيض اقول لكم كيف تعرفنا. معتز كان شريك في مطعم واحيانا يمسك الكاشير فيه، فانا كنت دائما اجي المطعم هذا اخذ منه اكل وامشي. اذا كان معتز موجود يبدا يسولف معي، عرف اني جيمر وشبك معي على الخط هذا. حرفيا صديق الكتروني، كل ما اجي يقول لي لعبت فالهايم، لعبت نيو وورلد، اضيفني على الديسكورد. صديق الكتروني بحت، وانا كل مره اكون شايل الكيس ابغاه يخلص السالفه عشان امشي. مين يتصور ان هذا بيصير من اعز اصحابي؟ وعلى هذاك الوقت كنت اعرفه عن طريق واحد ثاني، ودائما اذا تقابلنا في اماكن عامه ولا شيء نكون كجروب، الا اما في يوم من الايام انحطينا في موقف اننا نكون لحالنا جالسين مع بعض. وهنا تبدا السالفه البيض اللي صارت. السالفه المحرجه الاولى كانت يا طويل العمر انا ومعتز وواحد ثالث كنا متفقين نتقابل في مطعم. رحنا المطعم هذا الساعه 3 الليل، قاعدين ندور على مطعم فاتح، رحنا شفنا المطعم تكينا فيه. الشخص الثالث هذاك طول تاخر علينا، فانا ومعتز جلسنا جنب بعض قاعدين نستنى طاوله، ماني عارف ليش الساعة 3 الليل وقاعد في انتظار. أنا ومعتز جلسنا جنب بعض لحالنا وقاعدين نسولف سالفة ورا سالفة ورا سالفة. خوينا تأخر علينا ما جاء إلين ما خلصت السواليف. هنا بدأ الإحراج يجي. خلصت السواليف سكتنا، صارت لحظة الصمت المحرجة. فأنا مسكت الجوال حطيت رجلي على رجل وجلست اقربع في الجوال عادي. هنا معتز صار ما هو مرتاح، الصديق الالكتروني قاعد يتوتر وجالس يتحرك كذا، تقعد تسمع صمت وفي صوت نفس وواحد ما هو مرتاح قاعد يتحرك، ما هو مرتاح الآدمي. إلين ما فجأة طالع فيني كذا وقال حلو شرابك. قالها زي كذا، أنا جالس كذا طالع في شراب أسود مكتوب عليه أديداس، ما في شيء ولا شيء مميز. قلت أيوة أديداس. بعدين كذا سكت كذا ورجعت على الجوال اللي إيش السالفة. هنا عم الصمت يا جماعة، وفجأة كذا وإحنا جالسين معتز قال أوريك شرابي. لا يا معتز، انا طالعت فيه كذا قلت لحظه الحين كل السالفه هذه تمدح شرابي عشان تقول لي اوريك شرابي؟ قال لي والله شوف برتقاله معها بوق. قلت له وانا ومعتز من بعدها صرنا اصحاب علشان شراب، يقطعون بالصداقه اللي كذا. وهذه كانت السالفه الاولى في المقطع هذا. ان شاء الله انها ما هي بيض يا جماعه لان كانت حلوه في راسي. نروح للسالفه الثانيه. الموقف الثاني حصل مع واحد من قناه AI شو ومع واحد من المتابعين. الشخص هذا هو هيرو، هذا الادمي حبوب ولطيف جدا، واتمنى انه ما اخذ موقف من الشيء اللي بقوله. يا الله هذه السالفه مره مقرفه. يا طويلين العمر، في سنه من السنين كان عندنا سيتي ووك في جده، زي بوليفارد مسوينه عندنا، ما يسوونه الا في الصيف في الحر. اذا تروشت ورحت له تطلع منه تتروش مره ثانيه من قوه الحر، لدرجه انه في سنه من السنين سووه وقالوا في الاعلانات ان ركبنا لكم مكيفات. جينا احترينا زياده. اول سنه سووها كسروا الدنيا فيها، جابوا لك قريه انمي، جابوا لك مدري ايش، بس قريه الانمي كانت هي اقوى فعاليات موجوده فيه، لان جابوا مغنيين يابانيين وفرق يابانيه تجي تغني فيه، كان المكان مره رهيب. AI
سكاي شو كانوا ماسكين جزء من المكان هذاك، فكلموني قال فيصل تعال نبغاك تغطي المكان. قلت تمام يلا انا جاي. جيت سلمت عليهم وسويت التغطيه وكل شيء وقابلت المتابعين وجلسنا نتصور مع بعض. وفي نص المكان نص الحر وانا معرق وحالتي حاله، التفت على هيرو اشوف معاه ايس كريم. قلت له هذا الايس كريم من وين؟ والله حران والايس كريم شكله شاهي. مد لي الايس كريم وقال لي يفداك. قلت له يعطيك العافيه. قال والله لا اجيب لك واحد ثاني. انا حلفت. قلت له يعطيك العافيه واردها ان شاء الله. راح نقز وجاب لي ايس كريم. عارفين الايس كريم هذا اللي بشكل سمكه وفي ايس كريم من فوق من فمها؟ ما امداني اطالع في الايس كريم اقول يا الله شكله يشاهي. جيت بلحسه وينقز لي واحد من المتابعين. صلاتي على النبي الادمي هذا طول وعرض دي ام فيصل. انا كذا انفجعت. هذا ايش فيه؟ اقسم بالله اني احبك واتابع مقاطعك زي اي متابع مره يحب مقاطعي. لكن المشكله ما كانت هنا. المشكله الادمي هذا اكثر انسان معرق في الحياه، وكل مره يرفع يده يروشني. انا اتروش قاعد. اقسم بالله اني احبك. انا جالس اتروش واتابع كل مقاطعك وانا كذا لا ينحرق الستب علي يا فيصل. هذا الادمي على كل حركه يروش فيني لين ما تلفل على الليفل 2. طلع لي فيز 2 صار يتفل. صار مع كل حرف سين يتفل علي وقرر انه ينطق كل كلمه فيها حرف سين. اقسم بالله مسوي لك سبسكرايب واتابع سيمس واتابع ياندير سيميوليتر وانا طول الوقت في تفاعل يطشر علي لين ما فجاه طارت تفله كذا قعدت تشقلب كيف وصقت هنا في وجهي. حرفيا قالت لي اسكت ولا كلمه. enjoy the moment. انا صرت مقفل فمي، ما في ابتسامه ما في ولا شيء، لان لو ابتسمت لو فكيت فمي ذقتها وما ابغى اتخيل طعمها. والادمي كمل انه يقسم ويحرك يده، مره عرق مره تفال وانا جالس اوزع ابتسامات. ماني قادر انطق شيء. وكل اللي جالس افكر فيه في هذه اللحظه الاسكريم اللي بيدي. الاسكريم اللي بيدي وهذا جالس يقسم ويتفل عليه وانا عيني في الاسكريم وهذا يقسم وعيني في الاسكريم زياده ويقسم. الاسكريم تغيرت نكهته والتفت عليه والى الحين يقسم. خلاص يا بني ادم. في الاخير الادمي سكت عشان يبغى يعطي رده فعل. في العاده لما احد يقول لي كلام حلو زي كذا ومتحمس انه يتصور معي اتفاعل معاه. يعطيك العافيه والله انت اللي دعمتني ووصلتني اللي انا فيه. كلام حلو اتبادل معهم. لكن هذاك سكت ما قدرت انطق شيء. الادمي سكت طالع فيني ما في رياكشن مني. انا ما اقدر. انت خيطت فمي يا حبيبي، روشتني غرقتني. الادمي سكت. صارت لحظه صمت. انا قاعد ابتسم. قال لي ممكن ناخذ صوره معاك وتفل. اعطاها تفله تفله اخيره وانا خلاص قدها خربانه. وجاء واخذ معي الصوره ولعل استوعب في هذه اللحظه. قلنا طلاسم انا وهو الظاهر استوعب اني قرفان. سلم علي وراح. المشكله مو هنا. المشكله في الايسكريم اللي بيدي. خلاص ما عدني اقدر اكله. ما تهنيت فيه حتى ما ذقته. انا كذا صار ذايب قاعد تطلع منه فقاقيع. الظاهر صار في تفاعل مع التفال ما ادري يمكن. وانا ماني قادر افتح فمي حتى كذا. لفيت يا طويل العمر ورحت رميته في الزباله وانت بكرامه. في اللحظه اللي رميته في الزباله التفت كذا اشوف هيرو قاعد يطالع فيني. الايسكريم اللي جابه رميته في الزباله قدامه. جيت ابغى اشرح له الوضع بس ما اقدر فمي مخيط. ما يفهم ايش قاعد اقول. لا تبي قال بالعافيه ومشى. لقاني ظهره وراح. اتوقع انه زعلان بعد. فعزيزي هيرو ان شاء الله انك ما انت زعلان الى الحين على هذا الموقف. اذا كنت هذا السؤال يتراوح على بالك هذه السالفه وصلوها له. رحت دورة المياه وانت بكرامه وجلست تفرك في وجهي واغسل وانا خلاص. انا حسيت اني في نهايه فيلم من جد. رحت الحمام وجلست اغسل واعقم في وجهي. من بعد هذاك الموقف اي واحد يقسم شفت افلام السلام عليكم هلا والله من بعيد خليك بعيد. وهذه كانت سالفه اللي يتفل. اعزائي المتابعين والله اللي يتفل علي راح ياكل كف. اوكي مو كف بس يعني كذا بتشوف رده فعل مختلفه. اذا حسيت ان انا رده فعلي مختلفه المفروض ما تكون زي كذا اعرف ان هذه السالفه اللي حولتني شرير في التعامل مع اي واحد يتفل. والله فيلن ستوري. نروح الحين للسالفة الثالثة. السالفة الثالثة مع واحد انتم كلكم تعرفونه عزام سيمباي. هذا الآدمي شفتوا كيف معتز كان صديق إلكتروني. هذا متوحد. علاقتي فيه كانت سطحية بس سلام عليكم ونتكلم كذا شوي بعدين خلاص كل واحد يروح دربه. مع الوقت قعدنا نصير أصحاب ونطلع طلعات جماعية وزي كذا الين ما في يوم من الأيام انحطينا في موقف لحالنا مع بعض. هذه السواليف كذا تبدأ ترى. أي ميانة تنكسر إذا انحطيته في الموقف هذا. أنا وعزام رايحين مطعم مع واحد ثالث نفس الشخص اللي سحب علينا وتأخر برضه هنا تأخر. فأنا وصلت المكان وجالس استنى. شباب وينكم؟
عزام متاخر، الرجال هذاك متاخر، الين ما فجاه وصل عزام. لكن هنا عزام وصل وهو جالس يكلم بالجوال فاتح سبيكر. جاء وجلس معي وطلع يتكلم مع واحد احنا كلنا نعرفه، فقعدنا نسولف كلنا مع بعض وفي واحد بالجوال، 3 اشخاص، سواليف ضحك يمين يسار يمين يسار، الين ما صارت لحظه صمت. وهنا اللي في الجوال كب العشاء وقال سولفتوا عن ماينكرافت ولا لسه؟ لا يا عزام، حركات متوحدين اكثر من كذا ما في. هذا مستوى جديد من الانطوائيه. دق على الادمي يسال ايش يفتح سالفه معاي، والادمي قال لي سولف عن ماينكرافت، ولما سكتنا كب العشاء على طول. وقتها انا واللي على التليفون استلمنا عزام طقطقه، صار هو المحتوى حقه جدولنا عليه، ومن وقتها انا وعزام صرنا اصحاب خلاص. ايش الشيء المشترك بين عزام ومعتز؟ كلهم يتابعون انمي. فانا وصلت لقناعه اللي يتابعون انمي عندهم توحد او رهاب اجتماعي ايا كان، اوتاكو انتم فيكم بلا. السالفه المحرجه الثالثه مو هذه، السالفه المحرجه الثالثه حصلت لما سافرت انا وعزام للكويت، تحديدا في معرض كونفست، صار قبل سنه تقريبا. المعرض هذا جينا قابلنا فيه المتابعين الكويتيين وجمعنا هدايا، والله يعطيكم العافيه، من المعارض اللي جدا استمتعت فيها، صورت فيها فلوج لكن ما شاف الضوء، والمتابعين جوهم مجهزين هدايا، والله يعطيكم العافيه. الحين كلها موجوده عندي، حتى ما فتحت بعضها عشان بسوي لها انبوكسنج. فيا جماعه تبغوني اسوي انبوكسنج لسفره الكويت او اخلي الفلوج يكون عباره عن قصه وفي نفس القصه نفتح الهدايا مره واحده، قولوا لي عشان نسويها. المهم يا جماعه احنا رحنا المعرض هذا لان نبغى نقابل المتابعين الكويتيين ومسوي لهم فقره على المسرح، وفي نفس الوقت كانوا مؤدين اصوات شخصيات انمي مشهوره عالميا موجودين في المعرض، من ضمنهم مؤدي صوت مدرة الياباني والامريكي بعد. وهنا تصير السالفه المحرجه مع عزام. ما ادري اذا قال لكم السالفه هذه ولا لا، لكن خل اقولها من منظوري. عزام يا طويل العمر عنده فكره يبغى يسويها مع مؤدي صوت مدرة الياباني والامريكي، الا وهي انه يتفرج على فايتات مدرة وفجاه يعدي واحد من المؤدين هذولي ويكمل النص اللي موجود في المشهد. حركه رهيبه. جاي يبغى يسويها مع الياباني، اليابانيين اكثر ناس صعبين في التعامل، مدير اعماله لا ما يسويها ما ادري ايش، مقفلين عليه. بس مؤدي صوت الشخصيه الامريكي كان مره مرحب بالفكره، تحمس انه يسويها، ورحنا صورنا له المقطع. انا كنت ماسك الكاميرا جرب كذا جرب كذا، سوينا المقطع. لكن المقطع هذا ما شاف الضوء لسبب راح اقول لكم اياه الحين. الادمي تحمس، غير في الفكره، غير مدري ايش يمين يسار، صار ياخذ ويعطي معنا. ادمي رهيب. وعلى فكره مؤدي الصوت هذا مو بس مؤدي صوت شخصيه مدرة، هو نفسه مؤدي صوت شخصيه اوبتيموس برايم من ترانسفورمرز. يعني ادمي عنده قدره في امريكا، فهو جاي من امريكا الى الكويت علشان الناس يتعرفون عليه ويقابلونه، لكن سوقوا له انه هو مؤدي صوت مدرة الامريكي. فالادمي كانت حزه في خاطره انه ما حد معبره في المعرض، وكل الناس رايحين عند مؤدي صوت مدرة الياباني مو عنده هو الامريكي، او حتى معبرين انه مؤدي صوت اوبتيموس برايم. وفجاه في اخر يوم من المعرض انا كنت واقف برا غرفه الفي اي بي واسمع الادمي يسفل ويسبسب. ايش السالفه؟ افتح الباب ادخل الغرفه بشوف ايش السالفه، مين اللي قاعد يسخط في مين. الاقي الادمي جالس يسخط في عزام، وعزام واقف محشور سب واوسخ كلمات امريكيه كانك في فيلم خوال امريكي. عزام ايش مسوي انت؟ هذا الادمي ليش قاعد يسفل فيك؟ انا دخلت بهدي الوضع. ايش السالفه؟ هي اهدى على عزام، انت شبمك. والادمي هنا قام يفضفض. نرجع بالزمن تك ورا شوي. عزام يا طويل العمر كان معاه الفونكو بوب هذا، يبغى توقيع مدرة الياباني والامريكي عليه، لكن الاهبل المتوحد هذا ايش سوى؟ كان يبغى ياخذ توقيع الياباني لكن ما قدر يوصل له عشان مدير اعماله مره مقفل عليه، فقال بياخذ التوقيع حق الامريكي اول بعدين ياخذ الياباني. راح عند الامريكي مدله الفقر وقال له وقع لي عليه. جاء الامريكي اخذ الفقر طلع القلم حقه يبغى يوقع على الوجه. جاء عزام الاهبل ايش سوى؟ قال له نو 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 وقع على جنب هنا. الامريكي طالع فيه كذا قال ليش اوقع على جنب؟ هنا عزام ما رقعها، ما قال له ابغى الوجه يكون فاضي، لا اختار اسوأ شيء واكثر شيء فيه اهانه ممكن يقوله. قال له ابغى الياباني يكون على الوجه. يا عزام يا ابله. الامريكي طل في عزام قال له Did he take a video with you؟ هل صور فيديو معك؟ قال له عزام لا. وهنا الادمي عصب وقام يسخط وانا سمعته من برا. This motherfucker took a video with me and then he put me on the سايد ويستلم التسخيط. شباب انتم مستوعبين عزام قاعد يتهزأ وين؟ في غرفة الفي اي بي اللي فيها ممثلين سترينجر ثينجز كانوا موجودين ومؤدين اصوات ثانيين كانوا موجودين. سخط فيه وجالس يسبسب فيه. انا دخلت بفزع العزام ايش السالفة؟ قال لي السالفة. قمت انا قلت لا ما يصير كذا، هذا ولدنا، انا هنا لازم افزع العزام. قمت ايش قلت؟ شيم اون يو عزام، شيم اون يو. والله شكل عزام عجبني وهو محشور يطالع فيني. لكن ايش فيه؟ والله انا اسف يا عزام لكن شكلك كان رهيب. عزام ماسك الفقر زي كذا ساكت.
ما هو عارف شو يقول. في الاخير بعد ما سخط الادمي وخلص، جاء عزام قال له توقع لي. ولا اعتذار ولا شيء، مو هو عارف ايش يقول، هم التوقيع يجي. الامريكي قال له اورايت خلاص ايش اسوي يعني، ما جيب اوقع لك. في الاخير شوف ايش سوى له، كتب له النص كامل حق مدره ورساله كامله ووقع له، وفي الاخير قاعد يقول له لا امزح معاك انا، بس ما حبيت اخلي الكلام في خاطري، بعد ما غسل فيه. في الاخير يجيك الياباني يوقع هنا في الوجه بس توقيع عادي كذا بدون كلام، ما اعرف هو كتب شيء ولا لا بالياباني ولا، المهم شخبط له شوي. فيا هذه كانت السالفه حقت عزام، اخذت الفكر بس عشان اوريكم اياه، ما ادري هو قال السالفه هذه في مكان ثاني ولا لا، لكن انا اسف يا عزام، نوت ريلي. اتمنى المقطع هذا عجبكم، لا تنسون يا جماعه تشاركون في مسابقه كريسبي، جربوا النكهات حقتهم لانها بصراحه نكهات مره حلوه، فالكم الفوز وتفرجوا المقاطع اللي فاتتكم، عادي بترككم تفكرون اي واحد تختارونه من الاثنين اللي هنا. خلاص خلصت اللقمه.